خلصان؟ النهارده خلص ولسه اللي هحطك يونس على السلامة. طب ما انا حتى مش عشان انا عايز والله شغل والله عايز اخده. اه ماشي. ده بتاعنا كنت بخلصه بس اللي كان كبير لنا القصه اللي حصلت. هو كده معناه ان هو الرقم السري غلط. كلم خدمة العملاء يا مجدي وخش على ان انت هو صاحب الفرد. ماشي؟ لما اجي اسالك الاسم قول له احمد حسن او احمد. ماشي؟ وقول له دلوقتي نحط 12 جنيه وانا عايزك تعملي عمليه.